السلام عليكم، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم معايا في القناة. اليوم ان شاء الله ندير معكم تحلية كتجي غزاله بزاف وسهلة. خلي واحد like الا عجبكم الفيديو ويلا نبداو بسم الله. غندير الحليب واحد 3 الكيسان ونص، كاس العنبه هو اللي عبرت به معكم. غنديروا sachet ديال ال flan ديال 4 ديال الاشخاص، وغنزيدو النشا. هاد التحلية كتجي كريميه، الا بغيناها عاقده غادي نديرو معلقه عامرة ديال النشا. انا غندير غير نص معلقه كما كتشوفوا معايا. هاد النشا ولا هاد مايزينا اللي درت معكم نص معلقه، هاد العبار راها كتجي غزاله بزاف، ولكن الا بغيناها عاقده اكثر كنعمروا المعلقة كما قلت. كنشعلوا عليها البوطه، ما كنحيدوش يدينا منها باش ما تلصقليناش. صافي كما كتشوفوا معايا راه تقالت ليا، غير كطلع الفيضه واحد الجنوبات صافي كنحيدها. هنا عندي الكاس باش غادي نطحن. عندي هنا 2 حبات ديال البنان كبارين، الا كانوا صغارين نديروا 3، وعندي البسكوي واحد 9 ديال القطع كما كتشوفوا معايا. العبار راه هو ساهل بزاف دهاد التحلية وكتجي غزاله بزاف. غادي نحط هذا البنان وهذاك البسكوي غير كنهرمشوه غير بيدينا، كنقسمو شوية باش يسهل علينا هكا يتطحن لينا وصافي. راه سهلة بزاف كما قلت وكتجي غزاله. غادي نخوي هذاك الخليط اللي وجدت معكم، راه مازال سخون، تيخليه يبرد باش ما يخسر لك، خليه يبرد واحد شوية باش ما يخسر لكش الطحانه ديالك. انا درته مازال سخون، غير مزروبه شوية. صافي كنطحنوها مزيان مزيان باش تجينا معلكه التحلية ديالنا، كتجينا كريميه غزاله بزاف. هنا عندي الكويسات اللي غادي ندير فيهم هذه التحلية، وعندي هنايا الزبيب اللي غسلته غير بالماء بارد ونشفتو، وغنديرو على هاد الطريقة كما كتشوفوا معايا. وهذا التزيين يبقى اختياري. عمرت هذيك الكيسان، كتسحب لي الكاميرا الشعلة وهي طافية. المهم غنزيد معكم مع هذا الكاس هذا هو القوام، كتجي غزاله بزاف كما كتشوفوا معايا. الكاس راه ما عمرتوش بزاف، خليت فين نزين هكايا فاش تبرد ليا. دابا غنديرها في الثلاجة نغطيها نخليها تبرد، وعاد نرجع نكمل معكم التزيين. راه كتجي عقده باقا ما بردت، غزاله بزاف. كنخليوها في الثلاجة تبرد مزيان، وهاد التزيين اللي غندوز دابا نديرو معكم حتى كنبغيو نقدموها التكال، عاد كنديروه باش كتبقى القوام ديالها غزال بزاف. هنا عندي البنان مقطع طريفات صغار، وكنديرو شوية شوية. هاد التزيين هذا كنديروه حتى كنبغيو نقدموها كتكال. وهنايا عندي الكركاع اللي مسحته وقطعته حتى هو طريفات صغار. غنزيد الزبيب والكركاع. الزبيب كنديروه هكاك زعما ما مقطعش، والكركاع كنقطعوه طريفات صغار باش كيجينا هكا زوين في التزيين. صافي هادشي اللي كاين. هذا هو القوام اللي كتجي عليه، شي حاجة غزاله بزاف. نتمنى تجربوها وبالصحه والراحة. السلامة الى فيديو اخر ان شاء الله.